يسلمك. هاي 5 ملايين من عندي اللكه. ابو جنة. قول ياب. انا من البصرة وراي زواجي من عندك. ايش تريد؟ زواج. الله حيوتك تتزوج؟ اي نعم. شو بس تعبت؟ جاي اشوف حالتي. مو مرة صعدت معايا بالبث قلت اي لي نعم. مريض زواج، قلت لك تدلل تمشي. اي نعم صح. شو اسمك؟ انا مهدي العالمي. والنعم من مهدي العالمي. فدوى قلبك. والنعم زواجك تدلل. فدوى قلبك ما تقصر والنعم منك. اوف مهدي قفلي. ايش تريد مهدي؟ زواج. تريد ما الزواج، عين غطا وعين فراش. فدوى قلبك. انا بخدمتك مهدي، هاي بيش صارت حالتك هيجي؟ كهرباء. كهرباء؟ اي نعم. انت مواليد ايش قد؟ انا 2004. 2004. انت من اهل البصرة؟ اي نعم. من البصرة؟ حيانيه. حيانيه، تحياتي لك ولاهل الحيانيه وكل اهل البصرة. الله يسلمك. هاي 5 ملايين من عندي لك. وايش تحتاج؟ بعد راح اكمل لك، وعين غطا وعين فراش. الله يسلمك. بعد ايش تحتاج؟ والنعم من عندك. انا خادم. انت قول وفعل. وين جيبك؟ قول وفعل انت ابو جنة. انا خادم. الله شاهد. شو اسمك؟ انا مهدي. تحياتنا المهدي وتحياتنا لكل اهل البصرة. طبعا. بس تعزمني على العرس. ما يصير واشوفك بسيارتي. اذا مو انت موجود ما يصير. خادم. الله يسلمك. مهدي الذهب هاي 5 مليون وبعد الله يسلمك. اذا احتاجيتهم راح اكمل لك وشل عيون الاثنين. والنعم. حي الله مهدي العالمي. حي الله كل اهل البصرة. طيبين المحترمين. الله يسلمك.